السلام عليكم، كيف دايرين خوياتي وليداتي بنياتي؟ ولا باس عليكم؟ وكي بقيتو شوية خوياتي؟ هاو وكي بقيتو شوية خويتي من جهة السكر ومن جهة الزيت ومن جهة البوطه ومن جهة اتاي، وكي بقيتو وكيف التومه خويتي من جهة البوطه، وكيف التومه من جهة الطحين، وفينا هي البطاطا وخيزو اخويتي، واخويتي فينا هي مطيشه والخيار، وفينا هي الفلفله والدنجال، وما فين مشاو علينا اخويتي، فين مشاو علينا؟ وشكون اللي داهم؟ وشكون اللي داهم لنا اخويتي؟ وفين خضرتنا؟ فينا هي خضرتنا، واللحم فينا هو، والحمله الحملة بغيناه فينا هو، والدجاج واش كلمتنا، والحم الراس اخويتي، والكرعين والدرعين، وفينا هو رزقنا، ومشينا فيه اخوتي. كيف نتوما وكيف بقيتو اخوتي المغاربة واخواتاتي المغربيات ووليداتي المغاربة وبنياتي المغربيات، وكيف بقيتو من جهة هاد الشيء، وكيف بقيتو اخوتي من جهة الخضرة، وكيف بقيتو من جهة الطحين ديالنا، وفينا هي الطحين والسميده والسبيسيان، وفين مشاو؟ وين بلاد مشاو ليها؟ وفينا هو رزقنا، وفينا هو رزق المغرب، وداو لينا اخويتي، داو لنا رزقنا. شنو ناكلو؟ والله يا ربي، والله واش بغينا ناكلو، واش بغينا نشريو داكشي، واش بغينا نتقداو؟ والبيض ديالنا، البيض شكون هي داتو؟ اوكرانيا تا هو، والبيض فين مشى؟ والبيض تا هو مالو؟ والبيض تا هو كيجيبو المازوط، وكل البيض بلا مازوط. بغينا بيضة بلديه، البيضة البلدية اللي كانت بدرهم، البيضة البلدية ديالنا، ديال الدجاجة البلدية ديالنا فين هي؟ الدجاجة المغربية اللي كتحط البيض فين هي؟ وفين مشات؟ والبيض ديال الدجاجة المغربية فين هو؟ بغينا عارفه بيضات ونديرو مع مطيشه ونتغداو، ما لقيناهم شبح. فين مشاو تما؟ واش تما داتهم اوكرانيا؟ وهاك داكشي الاخر الطحين، قالوا الطحين ديال القمح مال اوكرانيا، والبيض مالو؟ البيض جابوا الحساب. وعباد الله راه حنا والو، راه ما بقيناش باش نتغداو ولا باش نتغداو ولا باش نتعشاو، وبغينا بطاطتنا وخضرتنا، وبغينا قفتنا اللي كنا نعمروها ب 650 درهم، فينا هي قفتنا؟ واليوم قسمتها وما تقضيناش، جالسين نتسناو، وبغينا قضيتنا وبغينا خضرتنا وقفتنا وكلشي. اخوتي المغاربة اخواتي المغربيات، واش انا كذبت عليكم في هذا الشيء ولا قلت شي حاجة؟ ردوا عليا قولوا لي شي كلمة، انتم انا كذبت عليكم في هذا الشيء، قولوا لي شي حاجة. وفينا هو شغلنا؟ فينا هو ال dessert ديالنا؟ وفينا هو الليمون والرمان والبنان وبوعويد وفين داكشي؟ وما بغيناش حنا بوعويد، ما بغيناش البنان وبوعويد، بغينا غير ويمنات نبردو بهم من نجيو من الحمام نلقاوهم شوية واجدات وناكلوهم، ما بقيناش لقيناهم. ولا الليمون ديال 10 دراهم 180، ويلي 9 دراهم الليمون، ولا عمركم كليتو اخوتي الليمون الصغيور كليتوه 180؟ فين عمركم شفتوه؟ هادشي راه بزاف علينا وتقهرنا وعيينا. واخوتي المغربيات وخوتي المغاربة حنا ما خدامينش، راه والله لا اله الا الله محمد رسول الله، انا باش غنجيب هادشي وانا ما خداماش وجالسه في الدار غير مريحه. ولا كذبت عليكم ربي كيشهد عليا، والله ما خدام شي واحد في الدار ولا خدامين، راه جالسين غير في الدار، راه ما خدامين ما حتى شي حاجة. وباش غنتقداو؟ واش نتوما غاقولوا لي دابا نتعاود انا وياكم، واش 100 درهم و50 درهم واش غادا دابا دينا تقدينا نتقداو بها ونمشيو؟ ما غنتقداوش ب 50 درهم و100 درهم، ما غتقديناش. وحنا دابا راه ما لقينا لا 400 لا 50 درهم لا حتى شي حاجة لا والو، وداروا لنا هاد الحالة كيكايا. شوفوا غنقول لكم واحد الكلمة وهزوا معاكم، هاتوا شوفوا هزوا يديكم الله الحق سبحانه. بغينا اللي دار لنا هاد الحالة دعيناه الله ياخذ فيه الحق، اللي دار لنا هاد المشكلة وغلى علينا وطلع علينا الاسعار دعيناه الله هو ياخذ فيه الحق. وحنا راه ما عندنا لما غنشكيو، الله الحق سبحانه هو اللي غيسمعنا وغيتصنت لينا وحاس بينا. اخوتي المغاربة اخوتي المغربيات الحرات اللي بحالي وما خداماتش وجالسات في البيوت، وتا اللي خدامين راه متقهروا، اللي كان في الدرجة الاولى ديال الفقر ما بقاش عنده لا شيء، واللي كان في الدرجة الثانية ولا في الدرجة الاولى، واللي كان في الدرجة الثالثة ولا في الدرجة الثانية، راه هاتو تسكات مغرف على المغاربة كلهم. اش بغينا اخويا حنا هاد خنوش ولا هاد خنوشه ولا ما عمر، هانتوما شوفوا على السمية كي دايرة خنوش. خنوش واش كتفكركم؟ ها راكم عارفين خنوش شنو هي واش كتفكركم؟ عارفين خنوش شنو؟ حنا عمرنا حكمنا شي واحد سميتو خنوش، حنا ما عندناش ما نديرو بخنوش، حنا يخليونا من نفسيتنا، حنا بغينا. حنا سيدنا هو اللي حكمنا بوحدو، حنا دولة ديال الحق والقانون، بغينا فيها الملك ديالنا بوحدو. هو حيت كون كان تيحكمنا بوحدو ما تيدخلوش الكلاب القرنه، كان غيرد لنا البال ويشوفنا وتيعرف اشنو بينا وتيحس بينا. حنا ما بغينا لا خنوش لا خنوشه، ما بغينا لا مجحوم لا مجحومه، ما بغينا لا مش لا مشه. حنا بغينا سيدنا هو اللي يحكمنا فقط، بغينا سيدنا وكنصر سيدنا والاسرة العلوية، والله يرحم محمد الخامس والحسن الثاني، الله يواليهم برحمة الله، والله ينصر محمد السادس، والله يشوف لينا في والي العهد، الله يكبروا بخير وعلى خير، والله ينصرهم على الحق، والله ينصر لنا سيدنا، والله يجعل ربي يشافيه ويكون معاه يا سيدي يا ربي. ولا كان يخليونا منا لسيدنا، ما بغيناش حنا رئيس الحكومة، ما عندنا ما نديرو به، ما بغيناش. عرفتوا علاش درنا هادشي؟ عقلتوا فاش كنا قاطعنا الحليب ديال سنترال، ومن عند الله قاطعنا الحليب ديالو وبقى كيدور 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 حتى جا عندنا ودار فينا ما بغى. داكشي اللي داروا له قاطعوا له الحليب والماء وداكشي، وهذا كيتخلص منا دابا كرتونة بكرتونه وقرعه بقرعه. سمعتوني؟ خلى القذافي زنقه بزنقه. هذه هي الوقت لحقت لينا. قالك اوكرانيا فيها الحرب، والحرب دابا دار، والبيض مالو؟ ياك البيض عاد ديال دجاجاتنا، عاد ديال دجاجاتنا البلديات ولات ب 60 ريال، البيضة ب 50 ريال، عمرنا شرينا شي بيضة ب 50 ريال، والبيض دابا ولا ب 30 ريال. خوتي حنا ما خدامينش وكنبغيو نمشيو للحانوت نجيبو ثلاثة البيضات ونص كيلو ديال المطيشه ونبغيو نهرسوه في المقله ونديرو به ونتغداو به حنا وليدنا. كنمشيو للحانوت قالك جوج بيضات ب 60 ريال وربعه البيضات 120 ريال. ماشي حشومه هادشي؟ حنا مالنا؟ حنا يهود؟ ها اليهود كيحنوا في خوتهم. حنا فين نمشيو؟ نهزو سيكاننا ونمشيو، نهزو سيكاننا ونغادروا البلاد، نخوو الدنيا، نمشيو نفاجروا، ندخلوا في البحر، نتخشاو في البحر. فين نمشيو؟ ها فين نمشيو اللي ما كتدخل علينا بحال كل ما خداماش انا وداكشي، ما تدخل عليا لا كرتونة الحليب الصباح لا خبزه لا شكون يدخلها عليا لا شكون. عاد غنمشي نتقدى وعاد غنجيب الخضرة وعاد غندير الغدا لولادي وعاد غنجيب اللحم وعاد غندير طاجيني. والله ما غندير لا طاجين لا كوكوط لا غدا لا تا شي حاجة لا عشا لا والو. لا اله الا الله محمد رسول الله، والحق سبحانه كيشوف فينا. راه هادشي بزاف وفي بلادنا، والمهم راه بلادنا ما خاصنا نتحكروا فيها، راه خاصنا نكونوا عندنا الحق في بلادنا، خاصنا نعيشوا بخير وعلى خير في بلادنا. لا غلاو لنا واحد الحاجة تكون واحد الحاجة خير. هما كلشي شعلوا فيه العافية، كلشي داروا البريكه وداروه قلبوك وداروا تيطيب. هاو قالك البوطه جاية 100 درهم، حنا لقينا حتى 100 درهم تاع تقدينا دابا ما بقى عاد غنمشيو نجيبوا البوطه 100 درهم. والله اخوتي ولات 100 درهم تندير العواد وندير الدخاخن في البيت فين كنعس ونشعل العافية. يا تحركت انا ولادي يا قعدت يا والو، المهم نطيب برادي على العواد. هادشي اللي غنقول لكم، لحقاش حنا ما قادينش على داكشي وما قادينش عليه. المهم ماشي انا بوحدي، راه ماشي انا، راه كاينين ما اكثر مني انايا، راه كاينين المغاربة خوتكم وكلشي. حنا كنتقطعوا راه طربطن، راه ماشي انا اي ما بحاليش وما خداماش ولا اله الا الله محمد رسول الله. وهادشي اللي كنقول والله ما كنكذب فيه، وتا شي واحد ما خدام عندي في الدار وجالسه كنتسنى الله الحق سبحانه. واش ملي كيطلع النهار كنبغيو الخبز، تجي 12 نبغيو نتغداو، تجي العشاء نبغيو نتعشاو، باش غنجيبو داكشي؟ باش دابا تا مشيتي تطلبي، بغيتي تطلبي وتسعي خوتك المغاربة ما عندهمش منين يعطيوني. ماشي نطلب نسعى والله حتى نسعى، ولكن خوتي المغاربة ما عندهمش منين يعطيوني. الميزانية هابطت، الفلوس ما بقاوش، حتى شي حاجة ما كاينه، ما يبغى يعطيوني. حيت نضطر غادا نطلب نمشي قدام الجامع ونجيب باش نعشي ولادي ونتعشى حتى انا، حيت الجوع هذا قال الله قبح الله الفقر. كما قلت لكم راه واخا نمشي انا نطلبهم وكلشي وداكشي ما غيعطيك حتى واحد، ما حتى واحد ما غيعطيك، ما عندهمش منين يعطيونا. ما راه يساعدوا خوتنا المغاربة حنا باش زوينة فينا، حنا نفسنا على نيوفنا، بصح عندنا الحق وعفاريت ومغاربه حرين وحرين نيت حرين صراحة. المغاربة فينا النفس، ولكن لا ما لقاش باش يعاون خوه واختو المسلمة ما عندوش من يعطيها. حنا كنبغيو نديرو ليد بليد وكنعاونوا بعضياتنا صراحة. حنا المغرب عندنا في واحد الحاجة، لا لقى باش يعاون كيعاون، ولكن لا ما لقاش باش يعاون باش غيعاون؟ ما عندوش باش يعاون. واحد حداك ما عندوش وانت ما عندكش، وهذا وباش غتساعدوا راسكم وباش غتساعدوا حتى هو اللي حداكم ما عندوش. راه لا اله الا الله محمد رسول الله، راه لا اله الا الله محمد رسول الله. هادشي اللي كنقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. وما عندنا لما نشكيو، غنشكيو لسيدنا يسمعنا والله الحق سبحانه. اللي غنقول لكم الله يعطينا الشتاء، والله يعطينا المطر اللي يفرحنينا، نفرحوا وتصب الشتاء، وتنطلبوا الله تحسن الوضعية وترخاص الدنيا اللي هي غالية وتتقاد كما كنا. هي راه ما عمرها غترجع كما كنا، ولكن تهبط واحد شوية، نفرحوا حتى حنا واحد شوية ونمشيو نتقداو شوية ونجيبوا شوية. راه اللي ما خدام المسكين ما عندوش منين يتقدى. انا والله لا اله الا الله ما عنديش باش نتقدى وما عنديش باش نتعشى، وانا واحد اخر واحد اخر. المهم خوتي المغربيات، خوتي المغاربة، سيدنا الملك نطلبوا الله الحق سبحانه، وكنا تحت الله، والله يجعل ربي هو يعاوننا ويوقف معنا من عنده. وخوتي اللي نوصيكم عليه، بارطاجيو الفيديوهات واللايكات وتعاونوا مع اختكم، وبلا بيكم نتوما راه حتى شي حاجة ما كاينه. راه بيكم غادا نطلع وبيكم غادا نهبط وبيكم الفيديوهات غيمشيو، وبارطاجيو الفيديوهات هنا وهنا، وبلا بيكم نتوما راه ما كاينه حتى شي حاجة. وانتوما خوتي كنبغيكم وكنحبكم، كنبغيكم وكنحبكم وكنموت عليكم، وتسناو مني الجديد. غنحط لكم مازال غنقول لكم، ما كنبغيش نحط لكم فيديو على فيديو، كنبغيكم تتفرجوا في الاخر باش تشوفوا هنا وهنا، وانا معاكم.